هذا غادي يكون الفيديو، هذا يكون الفيديو السادس اللي غنكملو فيه تمرين 4. دابا بالنسبه لتمرين 4 علاش خليته بوحدو؟ حيت بقى لينا دابا هذا هو الصول اللي كنخرج لينا 158000، وهذا هو الدوزيام ديفيدون. والدوزيام ديفيدون باش نحسبوه شنو عطاونا في لي زانفورماسيون. بالنسبه للدوزيام ديفيدون ما عطاوناش لاحظتو في المعطيات ما عطاونا والو، ما كيعطيوناش داك ديجا. حيت التمارين اللي قبل كانوا كيعطيونا مثلا ديفيدوند بروت، فهمتي، وكنديرو كيساوي بروميير ديفيدوند زائد دوزيام ديفيدوند. ولكن بغيت نشرح لكم واحد القضيه، بغيت نشرح لكم بالضبط هاد جوج ديال لي كونط هادو، هاد جوج ديال لي كونط. دابا الا عقلتو بالنسبه الا رجعتو للتمرين 3، المهم الا رجعتو للتمرين 3 ولا التمرين 2، المهم اي تمرين، لاحظتو راه كنا ملي كنحسبو، كنا ملي كنجيو لهاد العلاقه كنكتبوها ديفيدوند بغوت كيساوي بروميير ديفيدوند زائد دوزيام ديفيدوند. كنا البروميير ديفيدوند كنعوضوه، وكان الديفيدوند بغوت كانوا كيعطيونا شي انديس باش نحسبوه، صافي كيسهل علينا باش نلقاو حنا الدوزيام ديفيدوند. ولكن في هاد التمرين 4 ما عطونا حتى شي حاجه. راه بغيت نشرح لكم واحد القضيه، جوج ديال لي كون. دابا حنايا راه ديفيدوند بغوت، راه ملي كنجمعو البروميير ديفيدوند زائد دوزيام ديفيدوند في هاد الحاله هي 100000، حيت 48000 زائد 52 هي 100000. دابا هاد 100000 راه ما كياخدوهاش هاد جوج ديال لي ديفيدوند، يعني ما كياخدوهاش كامله. هاد 100000 ما كتفرقش عليهم كامله، حيت واحد النسبه كتمشي على شكل ضريبه، فهمتوا، كتسمى تي بي ا، كتسمى تي بي ا. دابا هاد تي بي ا غالبا الا ما عطاوكش، غالبا الا ما عطاوك حتى شي بورسونتاج كضربها 15%. بعض المرات كيعطيوك 10%، بعض المرات كيعطيوك 20%. الا عطاوك 20% كضرب في 20%، ما عطاوك والو كدير 15%. المهم غالبا 15%. دابا من داك المونطون قلنا ما كياخدوش كامل، شنو كنديرو؟ كنحيدو منو التي بي ا، حيت كيمشي على شكل امبو اي تاكس. شنو كتساوي التي بي ا؟ كتساوي ديفيدوند بغوت، يعني غتشدو 100000 وتضربوها ب 15% وغتعطيكم 15000. واش فهمتوا؟ وديك الساعه لي زاكسيونير شنو كيديو؟ ما كيديوش الديفيدوند بغوت، يعني ما كيديوش 100000 كامله، كيديو الديفيدوند النيت. والديفيدوند النيت شد 100000، هاد 100000 هادي نقص منها هاد 15000 الا تمشي على شكل ضريبه، يعني 85000 هي اللي في الاصل غيديو، يعني هاد 35000 هي اللي غيديرو في جيبهم. واش فهمتوا؟ ولكن هادشي فين كتشوفوه؟ حيت هادشي فين غنكلاسيو؟ هادشي غنكلاسيو حنايا في الجورنال، يعني في لي زيكريتور ديالنا. داكشي انا ما درتش معكم الجورنال، يعني تفرجوا غير في هادي الحدي غتفهموا هاد القضيه هادي. غير هو نشرح لكم هاد الكونت ديال تي بي ا فين كيكون. مثلا ملي كنبغيو نحطو في الجورنال هاد 15000 فين كنحطوها؟ يكون هذا هو الكونت، هذا هو الكونت، هاد السهم الاولاني، ها هي ايطا امبو اي تاكس ابي. ديك 15000 كتمشي مع هاد الكونت هذا. وبالنسبه لهاد 85000 كتمشي مع هاد الكونط هذا، هاو اسوسيي ديفيدونت ابي. يعني داك كمية 1000 حتى حيدنا منها التي بي ا، ديك الضريبه، ديك النسبه اللي غتمشي للضريبه، عاد ديك الساعه بقات 85000 كتمشي لهاد الكونط هذا اسوسيي ا ديفيدونت ابي. واش فهمتوا؟ كنتمنى يكونوا مفهومين دوك جوج ديال لي كونط. يعني دابا حنايا شنو؟ دابا حنايا كنقلبوا، علاش كنقلبوا بغينا نحسبوا قلنا الدوزيام ديفيدون. واخا غنمشيو للمعطيات ديالنا. اول حاجه هنايا قلنا ما عطيناش الديفيدون بغيت شحال، ما عطاوناش شي انديس عليه. ولكن الا جينا لهنايا ديال ان ما عطاونا حتى شي حاجه. هو كاين اسوسيي وكاين هاد ايطا على شكل امبو، كيمشي على شكل امبو. ولكن عطاونا ديال ان بلس ان. الا جديتو هاد 126000، حيت هادشي اللي دار البروف، الا جمعتو هاد 126000 مع 14000 شحال غتعطيكم؟ غنمشيو للقاعده، نمشيو للتمرين ديالنا. ها هو راه كتبت القاعده كيف ما هي. هاي ديفيدون بغيت شنو كيساوي؟ كيساوي البروميير ديفيدون زائد دوزيام ديفيدون.
بالنسبه للبروميير ديفيدون راه ديجا حسبناه، ديجا حسبناه في الجدول، ها هو 60000 عوضت ب60000. والدوزيام ديفيدون هو اللي كنقلبو عليه، ياك هو اللي بغينا نحسبو. بالنسبه للديفيدون بغيت الانديس اللي خديت انا، شديت 126000 زائد 14000. واش فهمتو؟ خديتها ديال ان بلس ان. هاد 126000 راه كاينه مع هاد الكونط هذا اسوسيي. قلنا هاد 126000 هي اللي كيديروا في جيبهم دوك لي زاكسيونير، بروميير ديفيدون و دوزيام ديفيدون. وهاد 14000 هي اللي كتمشي على شكل ضريبه. واش فهمتو؟ يعني هنا التوتال هي 140000. حنا رجعنا للعلاقه الاولانيه، ها هو الديفيدوند بغيت هو 140000. غير هو هاد 140000 ما كياخدوهاش كاملين، هاد البروميير ديفيدوند و الدوزيام ديفيدوند لا، كياخدو قل، كياخدو غا شد 140000. شنو اللي شدينا هاد 140000؟ هاي هادي هي القاعده. هاي تي بي شنو كتساوي؟ كتساوي الديفيدوند بغيت مضروبه في 10%. قلنا الا ما عطاو والو كناخدو 15%. المهم هادي باينه، هادي حسبوها على 10%، حيت ملي شديت 140000 ضربتها في 10% عطاتني 14000. عطاتني هادشي اللي كاين هنايا، هاي 14000. فهمتوا؟ هاي شديت 140000، هاد 140000 الديفيدوند بغيت 140 ضربتها في 10% عطاتني 14000. وبالنسبه للديفيدوند نيت داكشي اللي غيديرو في جيبهم هما، غنشدو هاد 140000 غنقصو منها هاد 14000 وغتعطينا 126000. وهذه هي اللي غيديو دوك لي زاسوسيي. ها هي 126000. واش فهمتو؟ ومن شرحت لكم كيفاش زعما كيفاش كيتفرقوا دوك لي كونط. اما هو في الجورنال ملي غتشوفوا مع عادل الحدي وغتشوفوا كيفاش كيفرقهم، ملي غيحسب بروميير ديفيدوند و دوزيام ديفيدوند. ملي غيسالي الجدول، ملي غيمشي للجورنال غتشوفوا كيفاش كيحط هاد البروميير ديفيدوند و دوزيام ديفيدوند. راه ما كيحطش 60000 ومثلا شي مونطون هنا، الا ما كيحطهمش كيحط حاجه اخرى، يعني كيفرقهم حتى كيحسبهم. المهم حنا عندنا غرض دابا الدوزيام ديفيدون شحال خرج لينا؟ خرج لنا هو 80000. المهم راه درنا الديفيدون بغيت وقلنا باش عوضنا 126000 زائد 14000 خرجت لنا 140000. 140000 الا نقصيها من 60000 راه تعطيك 80000، وهي اللي غادي نحطو في الطابلة. 80000. ولا لاحظتو بالنسبة لغوبور انوفو راه شاطت ليهم 78000، هي اللي شاطت. المهم هي اللي كاينة اصلا. المهم 78000 هي اللي بقات. غوبور انوفو سولت كريديتور. صافي هادشي اللي كاين في الشابيتر. المهم غادي يبقى دابا تمرين، يبقى التمرين الخامس. المهم نختمو رياضكم اللي ما فهموش ديك الساعة صيفط في الجروب. المهم بقى تمرين واحد ديك الساعة ضربو طليل على لي زيكزام ديالو، تقريبا نفس الحاجة. غير هو في لي زيكزام اغلبية ديال الريزولطا نيت ما كيعطيهاش لك محسوبة، يعني ماشي بحال كيف خدمنا التمرين الاول والتمرين الثاني. لا الريزولطا نيت ما كيعطيهاش لك، يعني انت كيخليك انت تحسبها.